بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. دابا غادي ندوزو لل partie الثانية ديال ال miroir sphérique. دابا غادي نشوفو كيفاش كنرسمو les images ديال les points و ديال les objets بال miroir sphérique. اول حاجة باش نرسمو شي point خصنا ال minimum خصنا جوج ديال les rayons جايين من ديك ال point، وهاد les rayons اللي كنستعملو كيكونوا معروفين. اول rayon اللي كيمكن لينا نستعملو هو ال rayon اللي كيدوز من C، من le centre ديال ال miroir sphérique. ها هو tout rayon incident passant par le centre optique C d'un miroir sphérique revient sur lui-même après réflexion. دائما اي miroir اي rayon كيدوز من ليا من C اللي هو ال centre ديال ال miroir كيرجع في المنحى المعاكس. علاش كيرجع في المنحى المعاكس؟ لحقاش جاي منطابق مع ال normale، ال normale على هاد ال miroir sphérique. وشكون هي ال normale على ال miroir sphérique؟ ال normale هي هادي، هي ال CS. هاد الشعاع دابا راه perpendiculaire على هاد la surface، donc هادي هي ال normale ديالي. منها كنحسب الزاوية باش جاي هاد ال rayon. donc هاد ال rayon جاي بالزاوية صفر، donc ما غاديش يطرالي حتى شي انعكاس لشي بلاصة اخرى، donc غادي يرجع. كذلك بالنسبة كما شفنا في ال miroir plan، دائما rayon جاي perpendiculaire على ال miroir plan كيضرب وكيرجع direct. هذه بالنسبة لل C، هذا هو ال rayon، هذا كنستعملوه. كاين ال rayon الاخر واخا هذا ما كنستعملوش بزاف، ال rayon اللي كيضرب هنا فاش كيضرب لينا هنا في le sommet. هذه كقاعدة عامة، اي rayon جاي بواحد l'angle i، ها هي l'angle i، هذه هي ال normale. هاد l'axe optique هذا هو راه normale على ال miroir sphérique. من هنا كيبدا الحساب ديال الزاوية، يعني جايب واحد l'angle i، donc غينعكس ب l'angle i ايضا. هنا غير moins i، غير هنا le sens contraire ديال i. المهم هذا القانون ديال ال réflexion. دابا غندويو على ال foyer، حتى هي كتفيدنا. شكون هي هاد ال foyer وشكون هو هاد ال plan focal؟ ال foyer هي واحد النقطة ولا واحد الموضع كتميز به ال miroir sphérique. اي miroir sphérique عندها واحد الموضع ديال واحد ال point كيتميز خاص بها constante. لاش صالح هذاك، لاش صالحه هاد ال point؟ ها هما les propriétés ديال هاد ال foyer. Tout rayon incident parallèle à l'axe optique d'un miroir sphérique est réfléchi en passant par le foyer. اي rayon جاي parallèle l'axe optique فاش كيضرب في ال miroir sphérique كيدوز هنا في الحالة ديال ال miroir concave كيدوز réellement كيدوز من ال foyer. ولاني تسنى بلاتي واش طرحتي معايا هذا السؤال ولا لا. اش كنعني ب rayon جاي parallèle physiquement؟ اش كنعني بها؟ كنعني بها بان هاد ال point ولا هاد l'objet اللي جاي منه هاد ال rayon، ها هو ها هاد ال point كاينه في ال moins l'infini، بعيدة بزاف. بما انها بعيدة بزاف فاش كترسل داك ال rayon كيبان بانه جاي parallèle l'axe optique. Donc قلنا اي rayon جاي parallèle كيضرب في ال miroir كيدوز هنا réellement من ال foyer. حتى هنا ها هو ال rayon جاي parallèle l'axe optique، donc كيضرب في ال miroir كيدوز من F. هذا حتى هو كنحتاجوه باش نرسمو l'image ديال شي objet. هذه في ال miroir concave. دابا ال miroir convexe، ال miroir convexe نفس الشيء، ولكن عندي دابا واحد ال rayon جاي parallèle l'axe optique، ها هو جاي parallèle l'axe optique فاش غادي يضرب هنا في ال miroir. بما ان هاد la surface réfléchissante يعني كتعكس الضوء، يعني ان هاد ال miroir راه ما غاديش يدوز هاد ال rayon راه ما غاديش يخترق ال miroir، راه غادي غينعكس بنفس الزاوية. وشكون هي الزاوية باش غينعكس؟ هي هاد الزاوية. لاحظ معايا اش غندير، كنرسم ال normale اللي هو دايز من C. دائما اي مستقيم. اي مستقيم رسمتو دايز من C راه normal على هاد normal على ال miroir sphérique. في هاد الحالة غادي نرسم انا هذا هو، ها هو. donc غادي نعكس ليا بنفس الزاويه. كنجي كنلقى بان هاد ال rayon ملي نعكس كيظهر بانه بحال جاي من F، جاي من ال foyer F. حتى هنا ال rayon جاي parallèle. donc غادي نعكس بلا ما نحتاج انا كاع ندير هاد ال normale. اش كندير؟ ال rayon جي عندي parallèle l'axe optique. فاش غادي نضرب هنا، فاش غنبغي نرسم انا ال rayon اللي نعكس، غادي ندير على التمديد ديالو بحال جاي من ال foyer. donc حنا مفاهمين على هادي. دابا كيفاش كندير حتى كنحصل على ال position ديال هاد ال foyer F؟ ها هي. La position du foyer est donnée par la relation de conjugaison avec. إلا بغيت نجبد ال position ديال F، اش قلنا؟ كنطوندي هاد SA ل moins l'infini. اش قلت لكم physiquement اش كتعني هذاك rayon جاي من moins l'infini؟ يعني ديك ال point A كاينه في ال moins l'infini، بعيد على ال miroir بزاف. donc mathématiquement غنعوض SA ب moins l'infini، و اي point كاينه في l'infini، l'image ديالها كتكون في ال foyer A prime. هاد l'image كتكون في F، يعني غنعوض A prime في F باش نحصل على هاد العلاقه. كنعوض فاش؟ كنعوض في هاد la relation de conjugaison ديال ال miroir sphérique. ها نتوما SA tend vers l'infini، واحد على moins l'infini كتساوي صفر، و A prime غنعوضها ب F، donc غتعطيني واحد على SF كتساوي جوج على SC. donc كنقلب كتعطيني SF كتساوي SC على جوج. هي هادي اللي حصلنا عليها هنا، هاهي هي هادي. donc ندوزو دابا لل plan focal. شكون هو هاد ال plan focal؟ نديفينيو بعدا. ال plan focal هو داك ال plan اللي perpendiculaire على l'axe optique وكيدوز من ال foyer F. هادي هي ال définition ديالو. هو هذا ال définition اللي قلنا دابا. دابا ندوزو لل distance focale. قلنا هي ال distance focale كنديفينيوها F كتساوي هي SF كتساوي R على جوج، هي اللي ديمونطرينا. دابا هاد ال plan focal كيتكونوا فيه des images، كاع les images ديال les objets اللي كاينين في l'infini كيتكونوا ليا في ال plan focal. مثلا لاحظ معايا هنا، لاحظ معايا ان هاد جوج ديال les rayons، هذا وهاد ال rayon جايين parallèles، وهاد جوج ديال les rayons راهم جايين من نفس ال point physiquement. donc اش قلنا physiquement؟ ال rayon جاي بجوج جايين parallèles، تعني بلي ان ديك ال point منين جايين هاد les rayons كاينه في ال moins l'infini، بعيدة بزاف. donc كيظهر بان هاد les rayons جايين parallèles. donc الا بغا نرسم l'image ديال هاد ال point اللي هي كاينه في ال moins l'infini، كنحتاج كما قلنا جوج ديال les rayons. ال rayon الاولاني هو هذا، ها هو اللي كيدوز من ال centre. قلنا ال rayon اللي داز من ال centre كيضرب وكيرجع، هذه الاولى. ال rayon الثاني اللي غادي نستعملو هو هذا عادي، ال rayon عادي غادي يجي غيضرب في ال miroir sphérique، غينعكس بنفس الزاوية. donc ها ال normale هو هذا، ال normale هو هذا. donc الزاوية باش جاي هي هذه، donc غينعكس بنفس الزاوية. وبما ان قلنا هاد l'objet كاين في l'infini وجايين هاد جوج ديال les rayons parallèles، ضروري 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 ان ديك l'image غادي تكون كتنتمي لل plan focal، هي هذه. donc automatiquement يقول لك image كاينه في ال moins l'infini، صافي خاصك تكون programmé بان l'image غادي تكون في ال plan focal. كاينه غير الحالة ديال ملي كيكون هاد دابا هذه image كاينه بعيدة بحال هكا، تقدر تكون مثلا فوق l'axe optique، ولا مثلا هاد ال point كتنتمي هنا l'axe optique، كتعطينا ديك الساعة FS راه كاينه في الموضع F. وهاد FS، F كنسميوها ال foyer، و FS كنسميوها ال foyer secondaire. المهم حنا تفاهمنا على ال foyer. دابا ندوزو لل vergence. ال vergence كنديفينيو كيساوي واحد على F كيساوي جوج على R. ال vergence F قلنا s'exprime en mètres لحقاش distance، و V الوحدة ديالها هي ال dioptrie، وواحد dioptrie كيساوي 1 sur mètre moins 1. Un miroir est dit convergente si sa distance focale est négative. ها هي، غادي نرجعو باش نشرحو هنا. ها هي مثلا، ها هي، شوف، لاحظ معايا دابا، كنقولوا على ال miroir بانها convergente الا كانت distance focale ديالها اللي هي SF négative. لاحظ معايا هنا SF من هنا من اليمين لليسار، donc هي عكس le sens positif ديال la lumière، اللي هو قلنا la lumière كيجي من اليسار لليمين. Par convention la lumière كيجي من اليسار لليمين، donc SF négative، donc هي miroir convergente. وهادشي اللي كنلاحظو، كدير لنا ال miroir concave، اش كدير؟ كتجمع ليا les rayons، ها هي كتجمعهم، العكس ديال ال miroir convexe. نرجعوا ليها، ها هي ال miroir convexe، لاحظ معايا SF positive، شا هاد la distance SF راه positive، donc اش كنقول على هاد ال miroir؟ كنقول عليه miroir، كنقول عليه divergente، donc ك diverger ليا كاع les rayons. لاحظ معايا انا هاد ال rayon جاي، شو فين صيفطات هاد ال rayon، بعداتو.